الشمس في بيوتنا. عجائب في برنامج المواهب. لا أنا بعتقد ما لك علاقة بالغنى. أنا قلت لا. أنا كمان لا. لا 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 4 لا. أهلا. تعرف بيكي؟ ياسمين من مصر. جاية تعملي ايه في لبنان؟ جاية أغني. جاية تغني؟ هتغني ايه؟ عن العشاق. طب انتي خايفة ليه؟ أكيد يعني خايفة. يبقى هتفشلي. ليه كده؟ تخافيش. يا رب يا بابا. استغربوا بس ده في ناس كتير بتغني. لا لا مش كل اللي بيغني، ما في ناس كتير بتغني. عادي. هو التوتر والخوف دي حاجة طبيعية لأي حد في الموقف اللي أنا فيه ده. أول مرة بدأت أغني فيها اللي هي وأنا عندي 11 سنة، كنت نفسي اللي هو عايزة أمسك المايك بقى، واللي هو مبسوطة قوي. أول مرة أمسك المايك مبسوطة قوي، اللي هو حطيته قدامي وحاسة إن أنا حاطة واحدة صاحبتي قدامي بقى. متوترة؟ جدا. ركزي كويس. اتفضلي. عن العشاق سألوني عن العشاق سألوني عن العشاق سألوني وأنا في العشق أنا في العشق أنا في العشق لا. الله والله سمعناهم يقولوا العشق حلوة حلوة وآخره عالجنب، ومن أعلى هواه طار ومن خب هواه يعلم، ومن أعلى هواه طار ومن خب هواه يعلم. قولولي قولولي مين العاشقين وهب قلبه ولا من دمع للعشاق. سألوني وأنا في العشق لا أفهم عن العشاق. لا نسأل وخلينا بعيد. خلينا بعيد. الله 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 الله. منين طالع الصوت ده؟ منين طالع الصوت ده؟ انت عندك كام سنة؟ 16. امال لما تبقي 17 هتعملي ايه؟ انا من اول ما ابتديتي لغاية ما خلصتي وانا بأشعر. صحيح. ايه صحيح القوة دي؟ صحيح. انا حسيت ان انا بفهم في الغنى قوي. لأنه اللي قاله أحمد بالضبط وصل إحساسك بشكل عجيب. وصل. وبعدين أنا لما جيت وكنت مرتبكة، هذا الإحساس الفنان الحقيقي. أيوة سبقتني. لأنه أنت كنت رائعة وكنت جميلة رائعة. برافو. أنا حقيقة أول شيء ما شعرت إنه هيك وصلتي لي. عادي بس بعدين مش الحال. انت اخترتي غنية كبيرة، غنية قوية. لكن صوتك كبير. أغنية كبيرة. لأنه صوتك كبير. صح. صوتك كبير يا بنت، صوتك أكبر منك. يا سلام. صوتك ارتقى، لكن
كبر الغنية تبعكم. اشتقنا لهيدا النوع من الأغاني. صوتك عريض، صوتك مليان، صوتك دسم، طالع عبالنا نقول صرنا بالعالم العربي، بدنا موهبة نقول لها ولك شكرا انك جيتي هنا بجد، انا بجد انبهرت بصوتك. بتسمعيني أو النبي. شيء صغير من غير غنية، جملة صغيرة مشان الأستاذ علي بس. حاجة كده. لمين؟ اللي بدك إياه، اللي أنت بتحبيه من أنت وصغير ومعودة. حاجة يا ليلي يعني، حاجة فوق وتحت، أي حاجة قولي إن شاء الله الصح الدحم بو أي حاجة. رجعوني عنيك لأيام اللي راحوا. أيوة. علمونا ندم على الماضي وجراحه. ياسمين بتبكي انتوا عم تزقفوا لها، هيدي الموهبة الحقيقية. مليك بتجنن حبيبتي. عرض يخرب بيتها، ولا عرض